اقعد اتكلم مع نفسي كده. والله على الاقل بتكلم مع ست عاقله وكمل كمل. لما اروح اتكلم مع حد تاني كده ويطلع فيا القطط الفطسانه، اتكلمي مع نفسك. ست عاقله رزينه وتاخدي منها كلام مهم. السلام عليكم، اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من بودكاست لاتيه على ريحه مع ساره معتز، كل يوم جمعه الصبح. عارفين انه اهم حاجه في الدنيا ان احنا نعمل زوم اوت لحياتنا الفتره اللي فاتت؟ اوكي، يعني ايه يا ساره نعمل زوم اوت لحياتنا اللي فاتت؟ ما نشوفهاش يعني؟ لا، معنى انك تعملي زوم اوت كده وتبصي على حياتك كانك عارفين لما بنتفرج على فيلم وبتبصوا البطل بيعمل ايه او الممثل او ايا كان وتقولي لا ما كانش المفروض يعمل كده، لا لا لا، ما كانش المفروض يروح لها، لا ما كانش المفروض يقدم على الشغل ده، لا ما كانش المفروض يعمل كذا كذا. فانت بتنتقده، بتحلل افعاله، بتقول لو عمل كده كان احسن. احنا المفروض من وقت لوقت now and then نعمل كده مع نفسنا، لان الانسان بصير على نفسه. في بودكاست دكتور ياسر الحزيمي اللي هو فنجان كان بيقول انه انت تعرف عن نفسك حاجات غيرك ما يعرفهاش، وانت تعرف عن نفسك حاجات الناس الغريبة تعرفها، وهم يعرفوا عنك حاجات انت ما تعرفهاش. في حاجات لا انت عارفها ولا حتى هم عارفينها. فانت لما تبقى بصير على نفسك وتراجع كل حاجة بتعملها، مش جلد ذات، في فرق بسيط انك تقوم افعالك وحياتك وتبقى دايما في تطور في شخصيتك، مش بس تطور عملي. يا جماعه احنا لازم نطور شخصيتنا يا جماعه، يعني لازم نبقى سويين، نسعى ان احنا نكون ناس اسوياء، عشان حرام نبهدل الناس ويروحوا يدفعوا قد كده عند الثيرابيست بسببنا. you got my point ان شاء الله. ف for example انت فجأة قاعدة مع نفسك كده، قاعدة مع صاحبتك، قاعدة مع نفسك تقولي ياه، ده انا الفترة اللي فاتت عملت كذا كذا مع فلان، كذا كذا مع فلانة، ما كانش ينفع اعمل كده، انا لو كنت عملت كده ده كان احسن. ده كده lesson، ده درس كده بتاخديه عشان بعدين في المواقف المشابهة تستخدميه. كمان في شخصيتك، انت لما بتعملي زوم اوت بتقولي اه انا الفترة اللي فاتت كنت for example باجي على نفسي كتير، ما كنتش احسن حاجة مع اهلي وصحابي، كنتش بكلمهم كتير، كنت بعيدة عنهم، لا لازم اقرب، لازم اعمل. تعملي نفسك بقى بعد كده عادات معينة تعمليها عشان تحسني من الاكشنز اللي بتاخديها كده مش عاجباكي. ده صدقوني بيفرق جدا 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 في النضج وفي تطور شخصيتنا وفي كمان يعني طريقتنا مع الناس اللي حوالينا. واحنا بنعمل زوم اوت، احنا زي ما قلت لكم في حاجات الناس اللي حواليكوا يعرفوها عنكم وانتوا ما تعرفوهاش. وده مش عشان انتوا مثلا اللي هو مش مدركين، لا ده طبيعي، ده طبيعي. ومش عشان برضو في حاجات انت عارفها وغيرك مش عارفها فانت كذاب ومنافق، لا طبعا. يعني في حاجات ما بتظهرش مع حد، فاهمين؟ سو انا يعني من وجهة نظري انه للناس القريبة، اكيد مش هنروح الناس بره في الشارع يعني، from now and then كده تسألي اهلك، تسألي صحابك، يا جماعة هو انا يعني انتوا بتشوفوني ازاي؟ يعني ايه الحاجات اللي انتوا بتشوفوها فيا وانا ممكن اكون مش عارفاها؟ فهيقول لكم واحد اتنين تلاته اربعه، منهم حاجات حلوه ممكن منهم حاجات وحشه. لو انت لقيتي ان الحاجات الوحشه او عيوبك انت عارفاها، فانت هتبقي يعني في ليفل عالي جدا من النضج العاطفي ومن التصالح مع الذات، انك مدركه عيوبك، مش ماشيه تخبطي في الناس وتقولي انا ملاك يا جماعه، عيبي هي طيبتي، عيبي قلبي، انت اللي مبهدله الناس معاكي. فلازم يبقى في ادراك للعيوب، وده مش عيب لما نعرفه الناس اللي حوالينا، ومش عيب ان احنا يكون عندنا عيوب. كل حلقه اقول لكم we are not perfect، يعني احنا استغفر الله العظيم يا رب مش ملائكه، احنا بشر. ف zooming out
لحياتنا كل فترة مهم نراجع خطواتنا، مهم نراجع أحلامنا، مهم نراجع تفكيرنا، نظرتنا للحياة لازم نراجعها يا جماعة. فعلا اللي قالوا سنة عن سنة الواحد بيفرق، يا لهوي. يعني مثلا في اكزامبل في سنة سنين كنت حاسة ان انا خلاص كبرت وتفكيري مظبوط وكل قراراتي صح، كل اختياراتي صح. يا جماعة لما برجع اشوف صوري مش بفتكر حتى قراراتي وقتها، بحس انه ايه ده، انت صغيرة قوي، انت صغيرة جدا. فيوم عن يوم الواحد بيتعلم وبيعرف. فما تبقاش متشبث برأيك ومتشبث بشخصيتك ومعاند. الهند وحش. بي فلكسبل. اهم حاجة في الحياة ان الواحد يكون مرن فكريا. طول ما الحاجة ما بتتعداش حدود الدين، خليك مرن فكريا. اتعلم، استشير الناس. مشورة مش عيب. الرسول صلى الله عليه وسلم يعني يعني أحكم البشر وأعلمهم، كان بيستشير زوجته وبيستشير الصحابة وبيستشير ناس من أصدقائه. الرسول صلى الله عليه وسلم. إحنا هنتعالى على الاستشارة؟ أكيد لا. فحق نفسك عليكي إنك تصرحيها وتتكلمي معاها وتقوميها. بجد يا جماعة، اتكلمي مع نفسك. على الأقل هنبقى بنتكلم مع ست عاقلة كده، ولا إيه؟ العبارة دي أنا سرقاها، ده كوميك من على فيسبوك. المهم يعني، ف زي ما احنا نازلين جلد في البشر اللي حوالينا ونقد، وانتي المفروض كنت تعملي كذا، وانتي المفروض ما تعمليش كده، وانتي المفروض مش عارف ايه، وانتي كذا، وده عمل كذا، ونازلين محاكمات في البشر كلها. طب ما هنحاكم نفسنا شوية. فاهمين؟ يعني نازلين بجد، الناس كلها شايفة نفسها ملايكة وشغالة تقوم في كلنا يعني كنا بنعمل كده الصراحة، بنقوم في الناس اللي حوالينا. ده ايه ده، بصي بيعمل ايه، ودي بصي بتعمل ايه، ودي طب اوكي، واحنا كمان اكيد بنعمل حاجات. دايما يا جماعة، أكتر حاجة بترعبني، أكتر حاجة بترعبني، أكتر حاجة بترعبني تالت مرة، إن أنا أكون في غفلة وموهومة بصفات وحاجات كويسة فيا وهي مش موجودة. عشان كده دايما ببقى حريصة إن أنا كل فترة والتانية لما بقعد مع نفسي وبفتكر كل حاجة أنا عملتها، ببقى حريصة إن أنا أسأل الناس قريبين مني، صحابي، أهلي، إيه إيه الوضع، إيه الدنيا، شايفيني إزاي. واكشلي اخر مره في عيد ميلادي يعني سالتهم، بس بدات بالعيوب، فكله اللي هو انت ايه النكد ده، انت عايزه تعرفي عيوبك يا ساره دلوقتي، حبكت يعني مش عارف ايه. لا يا جماعه، انا مش هتضايق، انا عايزه اعرف. وده يوم مهم بالنسبه لي ان كلكم قدامي متجمعين، فانا عايزه اعرف انا ايه، انتوا شايفيني ازاي. كل واحده فيهم مختلفه يا جماعه، كل حد فيهم من دماغ مختلفه، فانا عايزه اعرف كل حد شايفني ازاي. فاتبسطت قوي ان انا لقيت حاجات كومن، واتبسطت قوي ان عيوبي اللي هم قالوها انا مدركاها وعارفاها، و I'm trying my best to work on it، يعني وان انا احسنها ان شاء الله. فبس يعني you have to do so. لازم لازم لازم. اوعى اوعى واوعي يكون عندكم صفة الكبر، وان انتوا ما بتغلطوش. انا ما بغلطش، كل اللي حصل قبل كده عادي، الواحد بيتعلم عادي. ما غلطتش، لا مش عادي. عادي انك تعترفي انك الفترة الفلانية والسنة الفلانية اللي عملتيه ده ما كانش صح. ده مش عيب ولا حرام، بالعكس، ده دماغ متكلفة كده، واحدة ناضجة يعني. محدش كبير على خطأ. تمام. وبغض النظر عن الأخطاء، قرارات بقى. ايه القرارات بقى؟ القرارات اللي بناخدها يا جماعة في حياتنا. يس. أول ما بتقعي في مشكلة، تمام، قولي أنا إيه الحكمة من الموضوع. زي ما في سورة الكهف، كيف تصبر على لم تحط به خبرة. لما سيدنا الخضر قال كده سيدنا موسى، اللي هو انت شايفني عمال بقتل ده وبهدم بيت ده وبغرق السفينة دي ولا بكسر السفينة دي، فانت هتصبر ازاي وانت مش فاهم الحكمة. احيانا تبقى الحكمة
او دايما الحكمة بتبقى عند ربنا، بس احيانا منبقاش مدركينها، ممكن ندركها بعد مرور شهور وسنوات كمان. عشان كده الزوم اوت مهم. انا في السنة الفلانية حصل معايا كذا كذا كذا. طيب انا، طب يا ترى ايه اللي خلى يحصل معايا كده؟ ايه ده انا في حاجات كنت غافلة عنها. ده الشخصية دي كانت بتعمل كذا وكذا وكذا. ايه ده اليوم الفلاني، ايه ده مش عارف ايه. هتبدأ انت بعد كده، لا، نظرتك هتبقى مختلفة للأشخاص وللحياة وللأفعال. You got my point girl. أتمنى ذلك. يعني مش تخسروا حاجة. وموضوع الزوم اوت على الحياة ده للكبير وللصغير وللعجوز يا جماعة. في ناس بتوصل 80 سنة وهي مقتنعة ان هي ملايكة. ملايكة نزلوا من السماء على الأرض. غلط. اتعلم ده بدري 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 بدري. والزوم اوت ده مثلا انت لو بتدرسي وانت لسه بتتفرجي عليا، لو يعني في ناس صغيرين بيتفرجوا عليا، اعملي برضو زوم اوت. على ايه؟ هتقولي لي على برضو علاقتك باصحابك. يعني انا بشوف الجيل الجديد عنده مشكلة في طريقة تعامله مع صحابه، ما اعرفش، بشوف ان العلاقة مش ديسنت. بشوف ان هم شوية اجريسيف وطريقتهم مش مهذبة. فمحتاجين تراجعوا نفسكم يا شباب، والاهالي تراجع نفسهم مع عيالهم. يس، يو هاف تو. راجع نفسك في دراستك. انا السنه اللي فاتت عملت واحد اتنين تلاته، لا انا لو كنت غيرت كذا، انا لو كنت عملت كذا كنت جبت احسن، كنت بقيت احسن. في الشغل نفس القصه. الاهالي بغض النظر عن شخصيتكم تراجعوا علاقتكم بعيالكم يا جماعه. الحياه بتسرقنا. الحياه بتسرقنا كلنا، والحياه رتمها سريع وغريبه. احيانا الواحد بيحس انه بيجري بس. اقفي كده مع نفسك، اقفي قولي انا قعدت مع ولادي وانا اتكلمت معاهم؟ طب هي ايه اللي خلاها تكذب؟ طب ايه اللي خلاها تغلط؟ هل تقصير مني ولا هي اللي مش عارف ايه؟ هل هي مش، you have to. عيالكم محتاجين لكم جدا. محتاجين تقعدوا تتكلموا معاهم، والاخوات واخواتهم والاصحاب. نراجع اهدافنا، نعيد ترتيب اولوياتنا. احيانا الواحد بيحس انه بيعمل كذا حاجة بس بلا فايدة. نركز في حاجة واحدة معينة، نبقى اوير بكذا حاجة بس. يعني يبقى عندنا حاجة مركزين فيها عشان نوصل فيها وننجح ونوصل اللي احنا عايزينه. إعادة ترتيب الأهداف وإعادة ترتيب الأولويات. كل ده مهم خلال الزوم أوت اللي احنا هنعمله. وبس. دي كانت حلقة النهاردة. كلام توتالي طالع من قلبي، literally من غير سكريبت. في ايه؟ literally من غير سكريبت ولا أي حاجة. وتوبيك كان جاي في دماغي من شهور وعايزة أكلمكم فيه. التدريب العملي بتاع كل حلقة. يلا بينا نبدأ. يلا بينا. أول حاجة، هنقعد مع نفسنا قعدة رايقة جميلة، نتكلم معاها بصوت العقل، وندخل صوت القلب شوية شوية. نراجع كل شريط حياتي. كتاب حياتي يا عين ما شفت زيه كتاب، الفرح فيه سطرين والباقي كله عذاب. لا بقى، نبص على العذاب ونبص على الفرح، ونشوف العذاب ده ايه اللي خلاه عذاب وناخد منه الدروس المستفادة، والفرح ده ايه اللي خلاه فرح ونكتر من الفرح. تاني حاجة، هنبص على برضو شريط الحياة اللي هو العملية بقى، الأهداف والطموحات، ولو دراسة لو شغل لو كذا، ونعيد ترتيب أولوياتنا. مش عيب. مش عيب إن أنا النهاردة، الحلقة اللي فاتت ما قربتلكوش، مش عيب إن أنا النهاردة يبقى حلمي حاجة، والشهر الجاي ولا السنة الجاية أحس إن أنا لأ، ده ما كانش حلمي، ده مش شبهي. عادي. عادي إن إحنا نعترف بغلطنا. أوكي. بالذات الأهالي، عادي ان انتوا تعترفوا بغلطكم مع اولادكم وان انتوا ما كنتوش صح. هرجع تاني. باي ذا واي، دي قرفه. قرفه مهمه جدا برضو. بتحرق الدهون بدل ما احنا اعصابنا اللي بتتحرق بس. اوكي. ثالث حاجه معانا، وهي ان احنا نسال اللي حوالينا، الناس القريبه مش اي حد من الشارع، عن نظرتهم لينا، هم شايفيننا ازاي. ونقارن نظره الناس لينا ونظرتنا لنفسنا، ونجيب ورقه وقلم ونكتب. اوكي،
انا شايف ان انا فيا كذا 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 كذا، وشايف ان انا مقاوماتي 1 2 3 4، شايف ان عيوبي كذا، الناس شايفة 1 2 3 4 5. ونقارن ونقوم عشان نبقى ناضجين وناس كبيرة ومتصالحة مع نفسها بس. وطبعا نكتب كده أهدافنا، وده أنا عايزه، ده ما بقتش عايز، ده ما بقاش مهم، ده ما بقاش أنا، ما بقاش بيمثلني. عادي، التغيير عادي يا جماعة. احنا عايشين الحياة مرة واحدة، هنفضل متشبثين بالحاجات لآخر نفس في الحياة؟ ما مش معقول واحنا أصلا مش عايزينها. انتوا فاهميني، انتوا عارفين اللي فيها. بس والله كده حلقتنا خلصت. اشوفكم ان شاء الله الجمعة الجاية الجمعة الجاية حلقة جديدة من بودكاست لا على الريحة مع سارة.